السلام عليكم، ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض تجربة كده بالمكنسة البخارية. قبل ما تشوفوا بقية الفيديو عايزة اشتراك ولايك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد في قناتي، وان شاء الله بإذن الله تستفادوا منها. دي مكنسة بخارية، هي بتطلع كده زي ما انتوا شفتوا كده في الاول شوية مية. انت بتحط لها مية وبعدين بتفضي شوية مية كده في الاول عشان ما تبهدلكيش الفرشة او تبهدلك الحاجة بمية كتير. وبتستخدم بقوة البخار بتاعتها، قوة البخار بتاعتها هي اللي بتنظف كل الاتساخات والبهدلة اللي على الانتريه او على الستاير او حتى على السجاد او تعقم او تنظف الحيطان. يعني هي لها استخدامات كتير. لو عايزين ان انا بتكلم عنها باستفاضة واوريكم كل القطع بتاعتها، ابقوا ابعتولي كده على الكومنتات علشان اصورها لكم تاني واقول لكم هي بتستخدم في ايه وكل حاجتها بتتعمل ازاي يعني. بس عايزه اقول لكم هي فعلا ممتازه وتحفه جدا، ما هيش وحشه. بس هنا انا كنت فعلا غسل الانتريه ما فيش قريب قوي قوي قوي، بس كان في بقع بسيطه جدا. قلت اعملها كده اجربها معاكم. فعلا ممتازة بتنضف، يعني حتى الانتريه ما كانش متبهدل قوي. بس بعد ما عملت الانتريه انا حسيته بيلمع اكتر من اللمعة اللي فيه. وببص لقيت القماشة اللي هي في الاول دي، القماشة دي بتشيل كل الاتساخات اللي عليه. هي فرشة من تحت ودي قماشة كفر كده بتحط على الفرشة ده عشان الفرشة ما تخربش معايا القماش بتاعه وتبهدله، وتخليه عرضة للقطع يعني. فالقماشة دي فايدتها بتطلع قوة بخار عالية جدا، تنظف وبتشيل كل الشوائب في القماشة دي. حتى لو ملاحظين انا كل شوية اوريكم بس الاضاءة عالية، فانا مش عارفة اوريكم كم الاتساخ، بس هو واضح ان في اتساخ هنا. وهيبان اكتر يعني ما اخلص كذا كنبة او كذا كرسي من الانتريه هيبان اكتر. هي حلوة جدا بس مشكلتها هي واحدة بس، ان انا بعمل الكرسي الواحد واسيبها تبرد، احط لها مية تانية جديدة علشان خاطر اشغلها تاني. بس هي فيها امان وفيها كل حاجة على الاطفال وحلوة جدا يعني، ما تخافيش ابدا ابدا منها على الاطفال. وبتنفع في تعقيم الملابس والجزم واي حد داخل الشقة علشان فيروس كورونا وكده. فانا هنا عملت كل الانتريه. انا كان نفسي بجد كان يبقى على اتساخه اللي كنت لسه غسلاه عليه من فتره عشان فعلا تشوفوا الفرق. بس اللي هيشوف يقول لي ما انت انتريهك نضيف مش باين فيه حاجه. لا هو فعلا كان متبهدل بس مش باين. لان انا كنت ايدي فيه على طول، انا ما بسيبش الحاجه، ايدي بتبقى فيها على طول اول باول بغسلها اول باول. لما الاقي حاجه متوسخه اقوم عاملاها، اقوم شايله حاطه في الغساله، اقوم ماسكه مثلا كنت الاول بعمل بقماشه وكده الايد بتاعه الانتريه. فدي سهلت عليا جامد جامد ان انا ما اعملش بالقماشه دي. بس ده كان اكيد واضح برضو الفرق بتاع القماشه. بصوا هنا بيضه جدا ومن ورا غامقه. دليل على كده ان هي شالت فعلا اتساخات كتير، وانا حسيت بفرق الانتريه فعلا بدأ يظهر معايا. هي مفيده جدا وحلوه جدا. يا رب يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه، وما تنسوش بقى اللايك والاشتراك، وان شاء الله هفيدكم بحاجات اكتر. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.